هذيك باش نعمل معاكم المركوضه بعد ما برشا منكم طلبوا مني اني نعملها. الحق انا جربت نعملها اول رمضان اما ما نجحتليش. الطاولة ذي الكل ولت ريحتها ناتنه بالعظم وبالسكر وحصيلو مسخ الدبشي وحالة ودخلتها في حيط وما خطفتش وفديت على الاخر وقتها وضيعت نهار من حياتي بالفارغ. تو تفرجت في الطريقة الصحيحة كيفاش تخدم بالضبط وان شاء الله تخطف وكهو. اول حاجة نحطوا الابيض نتاع العظمة، تويك نحطوا شوية خل ونخلطوا شوية نتاع ربع ساعة كاكا لين تكشكش. تويك خلينا نبدا نزيد في السكر.